بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. في هذه الحلقة رقم 187 بحمده تعالى ألتقيكم. هي مواصلة لتهنئة العيد التي أنا كنت عامل برنامج خاص عفوا، مع اللغة العربية عيدية. ربما الإخوة الكرام سقطت من بين أيديهم. لا أقول عن أيمانهم وعن شمائلهم، ولكن زحمة العيد والبرامج. فأنا لحاقا بالعيد بثثت الحلقة على صفحتي الخاصة، وأعطيت الكريدت لقناة سلام الإعلامية المباركة، حيث هي حلقتهم. وبحمده تعالى شاهدوها قرابة الألف شخص إلا قليلة، وتعليقات من هنا وهناك. وقلت هي عيدية قناة سلام الإعلامية المباركة. هذا على هامش الحديث إليكم والتهنئة الحارة، وبالتالي أقول كل عام وأنتم بخير. وأنا تعميما للفائدة، بعد أن تبث الحلقة عبر قناة سلام الإعلامية المباركة، أبثها على صفحتي، حيث هناك متابعة، يعني تكون إضافة. هذا غير المشاهدين والمستمعين الذين يتابعون داخل الوطن وخارج الوطن العزيز. بالتالي في هذه الحلقة أهنئ مجددا بأيام الله سبحانه وتعالى من عيد الأضحى المبارك. وأسأل الله سبحانه وتعالى إن شاء الله في الأعياد القادمة نحييكم من داخل الوطن العزيز، من داخل أسمرة، وربما من مدينة كرن وأوردات، وناخذ الكاميرا ونمشي إلى مصوع، ونذهب كذلك إلى أهلنا في مناطق أكلوغزاي وسراي وحماسين، ونذهب إلى بركة، ونمشي إلى الساحل من نقفة وتلك الدفاعات من أبولو. نقول بسم الله الرحمن الرحيم، ونتلو القرآن الكريم والأحاديث النبوية الشريفة، وهكذا إن شاء الله. على هامش الحديث، ذات يوم وأنا عائد من مهمة عمل كانت لإقليم القاش بركة، في العمل الإعلامي، فنتوقف دوما في مدينة كرن لنتزود شيئا من الخضروات والفواكه والأشياء التي لا نجدها في أسمرة. فتوقفت عند أحد الباعة، وهو كان رجلا شابا ظريفا. وآل كرن طبعا معروفون وموسومون بأنهم آل طرفة وملوح وأنا أميل إلى مثل هكذا حديث حتى أجمل، ولكن أشير إلى أننا سنتحدث عن هذا الكتاب، سيرة مناضل إريتري السفير محمد نور أحمد، له السلام والتحية. تم تدشين هذا الكتاب قبل أيام هنا في مدينة ملبورن، وقد وعدتكم بذلك. أعود إلى ما كنت أشير إليه. فتوقفت في مدينة كرن مع زملاء من الإعلاميين، فكان الرجل الشاب البائع الشاب يستمع إلى إذاعة القرآن الكريم من مكة المكرمة، راديو صغير يستمع إليه شيئا في الدين فقلت له ممازحا: هل هذه صوت الجماهير الإريترية؟ شوف الإعلاميين، الإعلام الذي لا يكون ممازحا. حتى في الهدي النبوي الشريف عندنا المصطفى صلى الله عليه وسلم كان يمازح أصحابه ويكفي أنه قال لعلي بن أبي طالب: يا أبا تراب، عندما عملت له حركات بنت المصطفى صلى الله عليه وسلم، فاطمة الزهراء، مرة حركات النسوان فخرج الإمام علي رضي الله عنه وأرضاه زعلان، ساب لها البيت، خرج من البيت. والعاقل هكذا يعمل
المرة عندما يشتاط بها الجنون والغضب: اخرج، اترك لها الباب واخرج. فخرج الإمام علي رضي الله عنه ورقد على التراب، وناس السيرة عارفين يعني. فجاء المصطفى صلى الله عليه وسلم إلى البيت، فلقى فاطمة الزهراء بنته، وكان يحبها طبعا. آه فعرف إنه في مشكلة يعني. فقال لا يعني: أين علي؟ فقالت له: خرج مغاضبا، يعني خرج زعلان يعني، فكأنه عارف محله يعني. فخرج إليه، تخيل بالله، يبحث عنك المصطفى صلى الله عليه وسلم يعني. أولئك نفر يعني، والله فعلا كما قال المصطفى، يعني فيما معناه: خير القرون قرني، ثم الذين ثم الذين، كما معروف يعني في الأثر يعني. كانوا أولئك، والله يا ريت لو ربنا ما عارف، سبحان الله، يعني لو كنا من ذلك النفر يعني كان أفضل لنا بكثير يعني. لكن نسأل الله أن يجمعنا بهم يعني. فالمصطفى صلى الله عليه وسلم يبحث عن علي، فوجده مستلقيا على التراب تحت ظل شجرة يعني، الذي كرم الله وجهه ورضي الله عنه. آه فشافه راقد يعني، نظر إليه راقدا في التراب أمير المؤمنين، فقال لهم: قم يا أبا تراب. فنفض كذا، غام ولم يقل له: لماذا تعمل كذا يا علي؟ أنسيت أنها بنتي وبنت المصطفى والرسول والنبي؟ الهدي النبوي هكذا يعلمنا. فمسح منه التراب وداعبه. المهم القصة معروفة يعني. فالممازحة هذه يعني نحن نستقيها من سيرة الصحابة والمصطفى صلى الله عليه وسلم يعني. فمازح، ولكن لا تكون برضو هازلا وخالطا الجاد بالهزل وما إلى ذلك. فقلت له للبائع: هذه صوت الجماهير الإثرية، طبعا بلغة التجريت كان. ما لا إلا كرن رحيب، كرن رحيب تقول له يعني، كرن رحيب يعني صوت الجماهير بلغة التجريت، لأنه ناس كرن هو يتحدث العربية طبعا. فقال لي: يعني الله قال. أول ما طبعا شاهدني، فقلت له: هذه صوت الجماهير الإثرية تستمع إليها يعني في القرآن. كان شرح في التفسير وهكذا يعني. أنا من خلال، لأنه أنا بتابع برضو إذاعة القرآن الكريم، فعرفت شيخا يتحدث عن تفسير وهكذا يعني. فقال لي: أهجل، وفي عينيه وفي صوته حسرة وندامة وآهة. قال لي: يوم أن نسمع هكذا من صوت الجماهير الإريترية، وتمنى يعني معناها كذا وكذا وكذا. قرأت في كلماته البسيطات، قرأت سيلا من الأماني والأحلام والأمنيات يعني. فقلت له: لو كان الأمر بيدينا، أقسم بالله العظيم أنا قلت له هذا، قلت له: لو كان الأمر بيدي وبيدينا وفق ما نتمنى، والله لأسمعناكم أكثر من ذلك. وربما الآن يستمع إلي هو، أنا ما لا أعرف اسمه ولا أعرف ساكن فين، لكن هو فاتح محل للخضروات في كرم، في السوق العام يعني. فقلت له: لو كان الأمر بيدينا لأسمعناكم أكثر من ذلك. فقال لي وشعرت بسعادة وحبور. فقال لي: يا شريف، باسمي كمان، يا شريف، قال: نحن نعلم ما تتمنون وما في نواياكم وفي ما في قلوبكم، ولكنها قسمة ضيزى يعني. أنتم مجبورون أن لا تتحدثوا عما تؤمنون به وتقولون للناس فيه خيرا، ولكن عند الله ليس بعزيز. والله أقسم بالله يعني أثلج صدري، وشعرت بفرح وسعادة يعني. فقال لي: نحن نعرفكم جيدا يعني، ولو كان الأمر متاحا لكم لشنفتم أسماعنا بالدين والأحاديث والتفاسير وما إلى ذلك، ولكنها تلك الصورة المقلوبة. فأخذت خضاري، قلت له: إن شاء الله، وما ذلك على الله بعزيز.
وذهبت. فهذا أنا ذكرت على سبيل إنه نعم، قلت إنه نبث برامجنا هذه الدينية الدعوية من داخل المدن الإريترية، ومن مكان الخضار هذا الذي تحدثت وإياه، ذلك الشاب الأنيق الظريف الكرني. ومن بقية المدن نقول للناس خيرا، قال الله وقال رسول الله. هذه هي إريتريا المسلمة، واللي فيها مسيحيين، وخلي المسيحيين يقولوا كلمتهم يعني. لكننا كمؤمنين دعاة إلى الله نقول نتمنى أن نبث من داخل إريتريا، ومن كل زاوية، ومن كل حارة وفج. عموما عزيزي المشاهد، يعني وأنا هذه الأيام طبعا لابد أن نلتقي بالأحباب الذين يعني لا يجدوننا على وسائل الإعلام أو الحديث المباشر كمان. للرجل الإعلامي مع الناس والالتقاء أن تكون اجتماعيا، هذه رسالة من ومنهج للإعلاميين، ينبغي أن يكونوا هكذا اجتماعيين. لأنه كثير من الأفكار تأخذها أنت من جلاسك في المساجد، في المقاهي، في المكتبات، في الطريق العام. وهكذا الإعلامي لا يكون مكفول على نفسه لأنه بيعيد الأفكار وما إلى ذلك. الإعلامي الاجتماعي هو الإعلامي الناجح. فجلست إلى مجموعة أتحدث وأتسامر معهم العيد وهكذا. فأحد الإخوة له السلام والتحية، الأخ ياسين عثمان، له كل المعزة والتقدير. هو رجل مثقف ورجل قارئ ورجل ما شاء الله، فهو من المتابعين. فتحدث لي في برنامج مع اللغة العربية. وعندما يتحدث إليك المهتم لا بد أن تفرد له جناح أذنيك، يعني تفتح وتستمع، لأنك لا تجد مثل ذلك من كل الناس. وحدين يدوك كلام عابر يعني. فالرجل ذكر لي، وكان جليس بيننا برضو الأخ الزميل الإعلامي الصحفي آدم عتيل، له السلام والتحية من أبناء مدينتنا. فأخونا أخ ياسين، الأستاذ ياسين، بيقول إنه أنا أتابع برنامجك مع اللغة العربية، وتحدث في مسائل فنية المحتوى وهكذا، يشيد بالأفكار بتاعت البرامج وعنده ملاحظات. فقال لي لماذا البرنامج ما عنده مدخل لوجو، يعني مدخل. وأنا أنقل هذا الحديث لأنه عشان نفهم المشاهد الكريم والمستمع إنه نحن نأخذ بآراء الناس وأفكارهم يعني. لأنه قال لي أنت تعيد الآية: لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. تعيدها في المقدمة وفي نهاية البرنامج. وآسف إنه ما بدأنا بها لأنه انسربنا في ذكريات العيد وهكذا. فقلت له نعم. فقال لي المفروض يكون في لوجو للبرنامج ومدخل وهكذا، وأنت تدخل في البرنامج مباشرة، وأشياء كثيرة. علق علي أخونا أستاذ آدم فقال له هذا الرجل هو يعني مر بكل هذه الإذاعة والتلفزيون ويعرف الأشياء هذه، وأنا أستمع إليه طبعا. لكن ربما تكون في مسائل فنية وما إلى ذلك هي التي تقف بين هذا وذاك من الأفكار والجوانب الفنية. فأنا أقول لإخواننا في الجانب الفني خلونا نجتهد نعمل يعني. فقال له الرجل عارف لكن ربما في ظروف معينة. فلكن برضو حديثه جميل يعني. فأقول لإخواننا الفنيين برضو دعونا نعمل شيئا تلبية لطلب أخونا الأستاذ ياسين، وفي نفس الوقت برضو تماشيا مع المهنية وما ينبغي أن تكون عليه البرامج. ولكن أشاد في نفس الوقت يعني أنتم بتقدموا جهد كبير، وبرنامج مع اللغة العربية وغيرها من البرامج سواء كان في هذه القناة وغيرها، ويشيد بكل البرامج التي تذاع عبر قناة السلام.
والأفكار الإذاعية والتلفزيونية التي أقدمها، وأفكار البرامج والقضايا التي أخبشها ومرات نشرحها في الجانب السياسي والجانب الوطني. فلك الشكر عزيزنا الأستاذ ياسين عثمان، ولك الشكر كذلك الزميل العزيز آدم عتيل. ودائما الجلسات مع الناس بدوك ملاحظات هي مهمة جدا. الآن نأتي عزيزي المشاهد وعزيزتي المشاهدة مع الحلقة 187 بحمده تعالى، لنستعرض ماذا جاء في هذا الكتاب. طبعا من الصعب جدا استعراض هذا الكتاب، ولكن أولا لماذا نتحدث عن هذا الكتاب؟ أولا من صميم البرنامج اللي هو الحديث عن الإصدارات العربية، لأنه هو بيرفض يعني ويدعم اللغة العربية في إريتريا، لأنه اللغة التي ليس لها منتوج كتابي أيا كان الكتاب مهما كان حجمه، واللغة التي لا تمارس داخل المجتمع، ومسألة الدولاب العمل الحكومي، وهذا شيء طبعا له اتجاه سياسي. لكن من بين الأشياء التي تدعم وتؤكد وجود اللغة العربية في إريتريا مثل صدور مثل هذا الكتاب وكل الكتب. سعادة السفير محمد نور أحمد رجل يعني يمكن أن يكتب، كان أن يكتب هذا الكتاب باللغة الإنجليزية وباللغة التجرينية كذلك، لكنه لماذا آثر وفضل أن يكتب الكتاب باللغة العربية؟ لأنه يعني هو الرجل الأستاذ محمد نور أحمد، والذي تحدث في فصل ملحق وضع اللغة العربية في إريتريا، وذلك عام 2016، ونشر بموقع هدوليس، لأنه هو صاحب فكرة في المشروع اللغوي داخل إريتريا. هذا من ناحية. الناحية الثانية، لماذا نستعرض هذا الكتاب؟ جزء منه من صميم البرنامج ودعما للغة العربية. الشيء الآخر، الرجل مناضل ومعلم في نفس الوقت، هو معلم قبل أن يصبح يعني ثائر ومتفرغ لإريتريا منذ أن تفرغ إلى هذا التاريخ الذي يعني أمد الله في عمر إن شاء الله. ربنا يزيد بسطة في العمر والعلم والجسم إن شاء الله. هو متفرغ لإريتريا فزهر. وعنوان الكتاب هو من أحراش الثورة إلى أروقة الدبلوماسية. وسفير، كان سفيرا لإريتريا، تم تعيينه عام 2000، وسنتطرق إلى ذلك. وكذلك في هذا الكتاب كم هائل من معلومات، هي بالنسبة لنا ذاته كانت لأول مرة. ولذلك أدعو، يعني هو الكتاب هذا موجود حتى على يعني أونلاين، ممكن الناس تطلبه من دار النسيم للنشر والتوزيع. هو طبع، هو الكتاب جديد، طباعة يعني مطبوع 2024، السنة الفائتة يعني قبل شهور، يعني هي الطبعة الأولى، وله رقم إيداع، طبع بالقاهرة. وكذلك يعني هو كتاب في غاية الأهمية. أيضا هذا الكتاب تضمن ملاحق مهمة وصور ووثائق في غاية الأهمية، وفي نفس الوقت برضو تطرق إلى مسائل ما مطروقة كثير في الكتب الإريترية. على سبيل المثال مثلا أسماء أعضاء البرلمان الإريتري عام 1952، هذه المجموعة التي ليس لها برلمان اليوم. يعني لأول مرة أنا أقف على كم هائل من الأسماء أو أعضاء البرلمان كلهم. ولمن أراد أن يتعرف على أسماء الأعضاء البرلمانيين، طبعا البرلمان كان يكون ليس بالانتخاب وما إلى ذلك، ولكن كان يشكل من كل مجموعة يتم اختيار طريقتها. أنا كنت أتمنى لو كان أشار إليها قبل أن هي في الملحق رقم 3، أسماء أعضاء
البرلمان الإريتري، ومجموعة كبيرة جدا جدا. آم، والله يعني، ولذلك أنا تميز هذا الكتاب بأن خدت لنا الأسماء للدارسين، والأسماء ليس مجرد اسم فقط. يقول لك الاسم على سبيل المثال، خلونا ناخذ اسم واحد: عبد القادر تشاساي جرازماج، وعضو مجلس 1952 من أكريا بأسمرة. يقول لك مثلا عبدو شيخ علي ضرار نظير، ولد في كرن 1915، ساعد والده الشيخ علي ضرار رئيس قرية كرن، وعضو جمعية 1952 من أهالي هربسو كرن. فيها معلومات، وأحيانا برضو يشير إشارات كبيرة جدا جدا. يعني مثلا لما نقول أحمد باي، محمد أدوم، تولد آم لا مولود أعتقد في أغرداد 1916. آم نائب زعيم قبيلة حماسين بيت معلى، وعضو جمعية 1952 عن حماسين بيت معلى أفلندا. وهكذا والده أحمد أدوم، آم، أعتقد استشهد في معركة عدوى، كان جنديا يزعج الإيطاليين، وهو يقطع جنودهم بسيفه. أخذ أحمد أدوم الفاس وثبته بالعصا، فيعني تصدى لواحد من الجنود عندما كان يجلس في إحدى الاجتماعات، تم وضع الفاس على الطاولة، قطع لنا وخدت الفاس على الطاولة. فيها بطولات كثيرة يعني. ولذلك تميز الكتاب بأشياء مثل أسماء أعضاء البرلمان الوحيد اللي عندنا من 1952 وحتى اليوم لا حديث. وفي نفس الوقت برضو الرجل مناضل، أفنى حياته كلها من أجل القضية الإريترية، فيعني جدير بنا أن نهتم بشهادته. كذلك يعتبر المناضل الأستاذ السفير محمد نور أحمد، الذين يعني عاشوا مع أكثر من تنظيم: الحركة، ثم جبهة التحرير الإريترية، ثم التنظيم الموحد أو المجلس الثوري، سنرى في الكتاب، ثم الجبهة الشعبية ذاتها. دخل بعد التحرير إلى إريتريا التي عين منها سفيرا عام 2000. سفير وين؟ في الصين، ولعدد سفير غير مقيم في عدد من الدول. آه، يعني سنستعرض كيف انه متى تم تعيينه، وما هي الانجازات التي قام بها ان شاء الله في طي هذا الكتاب. الكتاب من هذا الحجم، هو الحجم المتوسط، لكن ما شاء الله مطبوع طباعة جيدة، 191 صفحة. كذلك الكتاب يضم مجموعة من الصور للزعماء: هذا الشهيد عبد القادر كبيرة، سيد أحمد محمد هاشم، والمحامي محمد عمر قاضي. على فكرة لأخونا سامي ابنه الموجود، سامي ابن سيد أحمد محمد هاشم، موجود معنا هنا في ميلبورن. هذا هو سيد سيد أحمد محمد هاشم. لأول مرة أنا أقف إنه هذا الذي سمى جبهة التحرير الإريترية، شاب صغير، طالب شاب يعني، هو اقترح أن تسمى الثورة الإريترية بجبهة التحرير الإريترية. فالحق يعود إلى هذا الرجل الشاب، الشهيد الراحل رحمة الله عليه. وهذا الشهيد عمر، المحامي عمر قاضي، والزعيم حامد إدريس عواتي، ومحمد إدريس آدم، وزعيم إبراهيم سلطان، وكذلك ولد أب ولد مريم، وشهيد ناود رحمة الله عليه، محمد سعيد ناود. وهنا صورة تجمع بين السيدين موسى رادآي وتدلبايرو والده تدلع عقبيت ودا الزعيم الوطني حامد إدريس عواتي. اكتفى بصور في غاية الأهمية، وبرضه دخل صور لشخصه الكريم أستاذنا محمد نور أحمد، وهو يعني
أنا إذن سفير وهنا شاب، وهكذا. فالكتاب يعني ضم أشياء كثيرة. في نفس الوقت هو برضو رجل يعتبر كاتب. أستاذ محمد نور أحمد يختلف من أولئك المقاتلين، إنه رجل كاتب ويجيد فن الكتابة العربية الرصينة يعني 5 عقود هذا الرجل يكتب 5 عقود منذ أن التحق بالميدان وهو داخل البلاد كذلك، لأنه هو معلم أصلا. ف5 عقود 50 عاما أفناها ويزيد كمان في خدمة وطنه. ورجل كاتب تعرف تشهد له إريتريا الحديثة باللغة العربية، وفي إريتريان بروفايل كذلك داخل البلد عندما عاد بداية التحرير، يعني جملة من الكتابات على الصحيفة. ويعتبر الأستاذ محمد نور أحمد من المناضلين المتحدثين، متحدث لبق ذاكرة حية حتى هذا التاريخ يعني. فأن تجد الأستاذ محمد نور أحمد كأنك وجدت كنزا. وقد حظينا أن جلسنا وإياه في أسمرة، آه، سيما في الفترة التي لم يتم فيها تعيينه، أو لم يتسلم ويتسنم يعني مسؤولية. هو بدأ بالخارجية طبعا، لكن قضى فترة من الزمن على عقلية المجموعة الحاكمة. كل من جاء إليه من خارج طينة الجبهة الشعبية خلوه يمكث، أيصبر أم يضجر ويطير. في ناس ما صبروا، قال يا أخي لينا، قالوا فرتكوا يعني. فهذا من الذين صبروا وصبروا وثابروا، وأثبت وجوده فعلا، وكان إضافة للخارجية، ويمثل، كان يشرف الدبلوماسية الإريترية إلى أن استقال. وهو في الصين، وقدم لجوء سياسي فقبلته الحكومة الأسترالية، يعني لاجئا سياسيا. أهدى الكتاب لبنته الشهيدة هيام محمد نور رحمة الله عليها، يقول: إلى روح فقيدة الشهيدة هيام محمد نور أحمد، لرفاق شهداء الثورة الإريترية ومناضليها الأبطال. قدم الشكر والامتنان لكل الذين ساهموا في أن يرى هذا السفر النور. وأخص بالشكر والتقدير زوجتي السيدة حنان جابر، التي أولتني الرعاية اللازمة لإنجاز هذا الكتاب، ولكل أسرة آل أحمد، وفي التدوين وإعداد الكتابة جمال همد وطاهر عثمان أندول. هذا هو الشكر والامتنان. جمال همد طبعا زميلنا، له التحية، هنا معنا في صاحب عدوليس يعني. قدم له أحد الكتاب البارزين، وهو الزميل الدبلوماسي كذلك، فتحي عثمان، له السلام والتحية الشريف العزيز. حيث يقيم في باريس فتحي عثمان علم لا تخطئه لا الألسن ولا الأعين والعقول كذلك. فلماذا اختار فتحي عثمان؟ لاعتبارات كثيرة. أولا لأنه كاتب مفلق، وفي نفس الوقت برضه في علاقة دبلوماسية، لأنه يقدم لكاتب دبلوماسي مناضل وزميل فتحي، زميلنا في العمل الإعلامي وفي الهم الوطني وفي أشياء أخرى برضو. همومنا واحدة. لك التحية مع أسرتك العزيزة الشريف فتحي عثمان. بعد ذلك الكتاب يتضمن عدة فصول، يعني خلونا نستعرض الفصول. يعني يتضمن الكتاب 13 فصلا كما قلت. الشكر والامتنان والتقديم أستاذ فتحي عثمان. الفصل الأول سيرة ومسيرة. الفصل الثاني بداية الصراع بين إريتريا وإثيوبيا. الفصل الثالث تطور الرفض إلى ثورة، ميلاد حركة تحرير إريتريا. الفصل الرابع الثورة المسلحة، تمرد حامد عواتي على الحكومة العميلة. الخامس رحلة الخروج من الوطن. والفصل السادس تفرغي الجزئي في السودان. والسابع تحولات في مسيرة الثورة. والثامن العودة إلى القاهرة وحكايات أخرى. التاسع المؤتمر الوطني الأول والتحولات الكبرى. العاشر مكتب مدرسة الكادر. 11 ممثلا للجبهة بالخارج.
الثاني عشر وقوع جبهة التحرير في فخ الجبهة الشعبية. أنا كنت أتمنى أن يسترسل في هذا الفخ، وهو أوفاه، لكن كان يمكن أن يعني يشرح لنا هذا الفخ، لأنه نحن نتاج هذا الفخ الموجود الذي يتنفس الحياة حتى الآن. والفصل الثالث عشر موقف تنظيم المجلس الثوري بعد التحرير. هو كان في المجلس الثوري وليس في التنظيم الموحد. هو كان عضو في التنظيم، في تنظيم المجلس الثوري، حيث استأذن وأعلن صراحة وقال لهم إني ذاهب إلى ربي سيهدين، يعني إلى الوطن يعني. ودخل وصبر كما قلت يعني. هناك ملحقات وملحق الصور. طبعا كما قلت عزيزي المشاهد، انه استاذنا محمد نور هذا الكتاب كتبه وهو عندما يتحدث اليك حتى في الونسات العاديه هو يتحدث بالفصحى هكذا، ويدخل الكلمات الفصيحه، وانا اقرا كاني استمع للاستاذ محمد نور، لاننا جلسنا معه جلسات طوال يعني. ما في شك يعني انه، وبعدين هو رجل قانوني دارس القانون، ودارس في اكثر من مكان. له علاقات متجذرة مع كم هائل من الصحفيين السودانيين وغير السودانيين، وله علاقات دبلوماسية كبيرة جدا، حيث يعني أبلى بلاء حسنا في العمل الدبلوماسي. يسرد طبعا كيف خرج إلى السودان وكيف عاد يعني وهو في الحركة يعني، وثم خرج بعد ذلك. ويحكي عن يعني مجموعة من المعلومات هي في غاية الأهمية، ولأنه طريقة كتابته برضو كتابة جيدة جدا ولا تمل، تكمل الكتاب بشكل يعني، وأنت تشعر بنشوة في القراءة، وكذلك يعني تتحصل على معلومات في غاية الأهمية. عزيزي المشاهد، هذا كتاب مفيد للمكتبة العربية، وأنا أدعو المشاهد الكريم أن يقتني هذا الكتاب. ممكن تبحث عنه تحت هذا العنوان من المكتبة الإلكترونية، ستجده إن شاء الله. خلوني أستعرض آه، تعييني سفيرا مقيما في الصين ومتجولا في منطقة شرق آسيا. تم تعيينه سفيرا في الصين مقيما يعني، ومتجولا في كل من إمبراطورية اليابان وسنغافورة ومملكة تايلاند وجمهورية الفلبين. كان ذلك في مستهل عام 2000. كانت العلاقة مع الصين وطيدة طبعا، علاقة الجبهة الشعبية والحكومة لا تزال، بدأت من الستينيات يعني، حيث أخذ الدورة السياسية الحاكم بأمره السياسي في الصين. كذلك آه ويتحدث عن آخر عهده بالسفارة، ويتحدث عن دهاليز العمل، كيف لماذا ترك الجماعة، وكيف تم إلغاء جوازه وأصبح بلا هوية من سفير، سفير في أكثر من دولة، يعني سفير فوق العادة ممكن تقول عليه. حقيقة هي هكذا، وسفير مقيم في الصين وسفير متجول في أكثر من دولة، لمجرد إبداء وجهة نظره في مجموعة ال15. تساءل مع وزير الخارجية وأبدأ وجهة نظره، وهكذا فألغي جوازه. ولولا أنه كان في دولة، يعني يقول مثلا في الصفحة 153، نعم، هو خلونا نقرأ الملابسة كيف لماذا سحب جوازه الدبلوماسي. يقول: بعد عودتي من رحلاتي المذكورة ذهبت ضمن سفراء أفارقة في رحلة داخل الصين بترتيب من وزارة الخارجية الصينية. استغرقت 4 أيام،
عدت بعد انتهائها إلى مقر إقامتي. في اليوم التالي لعودتي ذهبت كالعادة إلى مكتبي، فجاءني القنصل وسلمني رسالة من وزير الخارجية علي سيد عبد الله رحمة الله عليه، يطلب مني فيها العودة إلى إريتريا. القنصل يسلم رسالة العودة إلى إريتريا، وتم تعميم الخطاب إلى وزارة الخارجية الصينية والسفارات المختلفة الموجودة بالصين بإلغاء جواز سفري الدبلوماسي، وأمر القنصل باستخراج وثيقة سفر لي وحجز على الخطوط الجوية عبر دبي للعودة إلى إريتريا. طبعا تخيل يتعاملوا مع سفير كأنه طالب مرحلة ابتدائية، يعني معقول السيناريو الذي استمعتم إليه، هل سيسلم سفير بهذا الحجم مناضل وثائر؟ استغربت لهذا التصرف الغريب والمفاجئ دون أي مقدمات. كتبت رسالة عاجلة استفسارية إلى وزير الخارجية علي سيد عبد الله، فرد علي باقتضاب بأنني قد انحرفت عن الخط الوطني بانضمامي إلى المعارضة. عديل كده يعني. وبعث إلي النسخة من جريدة الزمان التي كانت تصدر في لندن، والتي نشرت الخبر الكاذب إنه انضم إلى المعارضة. إذا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين، الآية. فنفيت له هاتفيا صحة الخبر، وطلب مني نفيه كتابيا، وفعلا قمت بذلك. يعني الخبر انضمام السفير محمد نور أحمد إلى المعارضة، يعني نفاه وكذبه، فقال له اكتب، وكتب. وفعلا قمت بذلك، وطلبت منه نشره في وسائل الإعلام المتاحة له، لأني شخصيا لم تكن لي صلة بأي وسيلة إعلامية. رجل عارف يعني مع من يتعامل. رجعت إلى ذاكرتي أبحث فيها إن كان هناك تصرف بدر مني يكون قد دفع إلى اتخاذ مثل هذا الإجراء، فلم أجد سوى موقفي من اعتقال مجموعة ال15. فقد كنت سألت الوفد الأخير إلى الصين برئاسة وزير الطاقة وعضوية وزيرة الشؤون الاجتماعية ومستشار الشؤون الاقتصادية عن سبب اعتقال مجموعة ال15. مجرد سؤال. أجابني وزير الطاقة بأنهم لم يعتذروا للرئيس، مجموعة ال15 لم يعتذروا، يعني الطعسة يعني، وأنهم نشروا بيانا إلى الجماهير. أما وزيرة الشؤون الخارجية الاجتماعية فقد تركت الجلسة وجلست في مكان نائي، نأت بنفسها وجلست في مكان نائي بعيد يعني. فيما علق مستشار الشؤون الاقتصادية بأن القضية سياسية وليست جنائية وسوف تحل سياسيا، كان ردي على توضيح الوزير أنهم اتصلوا بالرئيس وطلبوا الدعوة إلى عقد المجلس الوطني، أي مجموعة ال15، للبت في مسودة قانون الأحزاب. كان ردي على توضيح الوزير أنهم اتصلوا بالرئيس وطلبوا الدعوة إلى عقد المجلس الوطني للبت في مسودة قانون الأحزاب التي أعدتها اللجنة التي تم تكليفها بها من قبل المجلس الوطني، وتقديمها إلى المجلس في اجتماعه الذي تقرر في نهاية أي عقده في نهاية ديسمبر 2000. انتهت المدة ولم يدعو الرئيس إلى تنفيذ القرار بعقد المجلس اجتماع المقرر في التاريخ المذكور، وكان يتعلل بأنه مشغول، فطلبوا من الأمين محمد سعيد الأمين العام للحزب رحمه الله ليقوم بعملية استبيان لأعضاء المجلس لعقد الاجتماع، فيما لو وقع ثلثاء أعضاء المجلس على طلب الاجتماع. لكن الأمين محمد سعيد رفض الطلب متحججا بأن هذا لا يتفق مع تقاليد الجبهة الشعبية، تحكمنا التقاليد، كما تمت الإشارة إليه في الصفحات السابقة. وقد تمت الإجراءات التي اتخذت ضدي بمجرد عودة الوفد إلى إريتريا، ما يعني أنهم رفعوا تقريرا إلى الرئيس السياس بالمناقشات التي تمت بيني وبينهم في لقائي بهم بمكتب السفارة أثناء زيارتهم للصين. فديك فبركة بتاعت صحيفة الزمان، جريدة الزمان كانت فبركة، هم رفعوا ذلك التقرير. يقول: بعد إلغاء جوازي أصبحت بلا هوية، ويمكن أن يطلب من
يطلب من وزارة الخارجية الصينية إبعادي إلى إريتريا، وليس لدي حصانة دبلوماسية تحول دون ذلك. فتوجهت إلى سفارة أستراليا، وكان موقعها قريبا من موقع السفارة الإريترية، حيث التقيت نائبة السفير، لأن الأخيرة كانت قد عادت إلى أستراليا حسب ما علمت من نائبتها. شرحت لنائبة السفير وضعي الحرج، فطبعت رسالة إلى مكتب الأمم المتحدة بالعاصمة بكين تطلب منهم تزويدي بوثيقة تحميني من التعرض لأي عملية اعتقال، لأنني تحت حمايتهم. شوف، انظر عزيزي المشاهد، سفير بلا وجه قانوني يلغى جوازه الدبلوماسي ويصبح بلا هوية، وممكن يطرد. ويستجير بالسفارة الأسترالية نائبة السفيرة تقوم باتخاذ الإجراء. نائبة، يعني تخيل النائبة دي لو هي كانت من جماعتنا، يعني السفير ده أصلا عشان يديك ورقة، لكي يعطيك ورقة السفير لابد أن يتصل بأزمرة وتنتظر، والناس الذين يعيشون في الخارج عارفين. عموما نائبة السفير أخذت القرار وأعطته رسالة توجه بها إلى المكتب الأمم المتحدة للحماية، وقالت إنها ستكتب إلى وزارة الخارجية الأسترالية لمنح حق اللجوء السياسي هناك. وأخذت الرسالة وذهبت إلى منظمة حقوق الإنسان التابعة للأمم المتحدة، وسلمت المسؤولين الرسالة، فزودوني برسالة تحميني من أي عملية اعتقال، لأنني تحت حمايتهم. بعد يومين طلبت اللقاء بالسفراء العرب الذين كانت تربطني بهم علاقات وطيدة، وشرحت لهم وضعي. في اليوم التالي لهذا اللقاء اتصل بي السفير السوداني وأخبرني بأن وزير خارجيته دكتور مصطفى عثمان إسماعيل، الذي قد تعرفت عليه وعملنا معا كما يقول، طبعا من لا يعرف دكتور مصطفى عثمان إسماعيل، في عدة مناسبات لوزراء خارجية الاتحاد الإفريقي التي شاركت فيها بمعية وزير الخارجية الإريتري. وأبلغه أبلغه أن يحجز لي غرفة في فندق من الدرجة الأولى. السفير كان وزير الخارجية دكتور مصطفى عثمان إسماعيل أصدر تعليماته بأن يتم حجز غرفة في فندق من الدرجة الأولى، ويقطع له أو تقطع له، خلونا أقراها كما هي مكتوبة، ويقطع لي تذكرة ويحجز لي مقعدا في أول طائرة إلى البلد الذي سأتوجه إليه. بعد 10 أيام من لقائي بنائبة سفير أستراليا، اتصلت بالنائبة وأبلغتني بأن الحكومة الأسترالية قبلت طلب لجوئي إليها، وعلي أن أبلغها بتاريخ وصولي إلى أستراليا والمدينة التي سأنزل بها لاستقبالي بالمطار. بعد أسبوع غادرت بكين ووصلت إلى ميلبورن عاصمة ولاية فيكتوريا، هذه المدينة مدينة ميلبورن، حيث تم استقبالي وإنزالي في فندق. بعد أسبوع تم نقلي إلى مقر دائم، وحددوا لي ما يتم تحديده لسفير ولاجئ سياسي. يعني وصل إلى ميلبورن 24 ديسمبر عام 2000. وأنا تعمدت أن أقرأ هذه القصة، لأننا نتحدث عن سفير ومناضل وثائر. طبعا من بين الملاحق التي نشرها موقفه من اللغة العربية، وضع اللغة العربية في إريتريا، تحدث عنها بالذي تحدثنا عنه في أكثر من حلقة. وهو دائما يؤكد على أن اللغة العربية يعني هي رمانة الميزان، ويقول أنه ينبغي أن تكون اللغتين العربية والتجرينية هي اللغات الرسمية لإريتريا، مع الاهتمام باللغة الإنجليزية وكذا، ولكن اعتماد اللغتين العربية والتجرينية هي اللغتين الرسميتين للشعب الإريتري، يتقاطع تماما مع دستور 52 حركة الشعب الإريتري، آه، ثورة وأماني وأحلام وحقائق يعني. وأجدادنا لم ينطلقوا من فراغ في ذلك. وخلوني قبل ما نختم هذه الحلقة
أقرأ لكم المقطع الأخير من آه، يعني عنده موقف معادي لبرنامج التعليم باللغة الأم بتاعت الجماعة الحاكمة. يقول كان الإقبال على المنهج التعليمي ضعيفا، ويبدو أن الشعبية خشيت أن يكون بعد التحرير أضعف. لهذا أصدرت الأمانة العامة للجبهة الشعبية عام 92 مرسوما يقرر التعليم في المرحلة الابتدائية باللغتين العربية والتجرينية، إلا أن إسياس عاد عنه عام 1995 وطلب من وزير التعليم في تلك الفترة برخت جبر سلاسي إصدار تعميم لمديري جميع المدارس بأن يكون التعليم باللغة الأم، يعني كل قومية تتعلم بلغة أمها، باللغة الأم، اللغة الأصيلة يعني. وهو ما رفضه الوزير براخي بشجاعة، وهو ضمن مجموعة ال15، ويقال رحل مأسوفا عليه لأنه يتناقض مع الرأي العام من وجهة نظري. وجهة نظر وهو كان مسؤولا في التعليم حتى لما كانوا في الميدان. براغي قبر السلاسي كان وزيرا للإعلام، جاءنا من وزارة التعليم، مما دفع إسياس لإقالته من وزارة التعليم وتم تعيينه وزيرا للإعلام. وحل محله الوزير عثمان صالح وزير الخارجية الحالي الذي نفذ الأمر الرئاسي تماما دون مناقشة. طبق التعليم باللغة الأم الوزير عثمان عندما كان وزيرا للتعليم، بذلك تم تصعيده للخارجية. خلق موضوع التعليم باللغة الأم ردود أفعال معاكسة، ليس في أوساط جماهير المسلمين وحسب، وإنما أيضا بين صفوف قيادات الجبهة الشعبية. وقد أجرت صحيفة سجناي إحدى الصحف الخاصة استطلاعا في أوساط قيادات الجبهة الشعبية، كان من بينهم مجموعة ال15 الذين رفضوا جميعا ذلك القرار، لكن سياس لم يبالي بذلك، فما زال القرار هو الذي يحكم سياسة التعليم حتى يومنا هذا. أما المعارضة فإنها وفي جميع مؤتمراتها قررت رسمية اللغتين العربية والتجرينية. ولا يزال الأستاذ محمد نور سعادة السفير الثائر المعلم لا يزال حتى اليوم في صف المعارضة. لقد فرض نظام سياسة التعليم باللغة الأم، مع أنه باستثناء اللغتين العربية والتجرينية فإن بقية اللغات بها قصور في المفردات، وليس لها قواعد أو معاجم يمكن الاستعانة بها والعودة إليها، ولم تدون باستثناء لغة التجري أي التجريت التي كتبت بحروف جئزية. وهذه النواقص لا تؤهلها لأن تكون لغات للتعليم، اللغات الأخرى يعني. أما لغة الإدارة فهي اللغة التجرينية الآن، يعني لغة الإدارة اليوم هي اللغة التجرينية، ومن لا يعرفها لا يستطيع الحصول على وظيفة حكومية حتى ولو كان حاصلا على درجة الدكتوراه. أتفق معه تماما. وإذا حصل فيكون في نطاق محدود جدا جدا يعني. اللغة التجرينية هي تم تجرنة المجتمع، لأن هدف النظام هو تجرنة المجتمع الإريتري. إلى أي مدى سينجح في هذه المهمة؟ هذا ما سيحكمه المستقبل. ملاحظة يقول في الأصل، يعني ما قدمه في اللغة العربية هي كانت ورقة أعدت لورشة المنتدى العالمي للدفاع عن إريتريا، والتي عقدت بتاريخ 27 ديسمبر 2015 بنيويورك، لكنها لم تشارك لظروف خارج إرادة المعد. يعني الورقة دي كان ينبغي أن تقدم، لكنها ألغيت، لم تقدم. طبعا دخلت فيها الخارجية وأخواتها. أيها الإخوة المشاهدون، أرجو أن نكون قدمنا استعراضا يليق بمقام أستاذنا محمد نور أحمد السفير المناضل الثائر، وهو المربي الجليل. تحدثنا عنه بشكل عن الكتاب، ولم نقدم السيرة الذاتية. آه، كان ينبغي أن نقرأ سيرته، لكن إن شاء الله نراها أو نستعرضها لكم في برامج قادمة إن وجدت، لكنه اكتفى
بهذه السيرة الموجزة، أي رحلة الرجل التي تمتد لما يزيد عن 5 عقود، جديرة بالقراءة، فهي إضافة لما تغطيه من البعد الزماني. وهكذا عزيزي المشاهد، لك التحية سعادة السفير المقيم بيننا هنا، وربنا يديك الصحة والعافية. وإن شاء الله أيها الإخوة والأخوات نلتقيكم في حلقة قادمة بإذن الله. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: لسان الذي يلحدون إليه أعجمي، وهذا لسان عربي مبين. صدق الله العظيم. كنتم مع حلقة في برنامج مع اللغة العربية، وهي الحلقة رقم 187 في برنامج مع اللغة العربية من قناة سلام الإعلامية المباركة. ويقول الشاعر العربي: الحي حي من حياة لسانه، فإذا أبيد من اللسان أبيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.